معكم شنو شريت. تبارك الله اما قديتش نهزها المشتريات غطرطق. Coucou غزالات، coucou متتبعين متتبعات ديالي، كي دايرين؟ لاباس ان شاء الله. هذا الفيديو هذا يلقاكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. اما البنات جيت نشارك معكم هذا ال vlog هذا، اخر نهار عندي في المغرب ان شاء الله، وقلت علاش لا ما نشاركش معكم اللقطات كيفاش كندوز اخر لحظات ديالي في المغرب، واش كلشي بحال بحال ولا لا. هنا البنات لقيتوني مع العائلة كيف ما كتشوفوا هنايا، فطرنا مجموعين. ومن بعد البنات قبل ما نمشي للحمام ما كنظنش شي وحده ما كتعملهاش، ضروري ما كتمشي دير مينيكور ليديها manucure pédicure وداكشي، وتحيد وتنقي وجهها كيف ما كتشوفوا. هنايا راني درت الخيط، هنا صراحة في راسها ما كيديروش مزيان وقليل تلقى كدير الخيط غير العربيات. وهنا البنات كيف ما شفتوا اخر نهار، هنايا من بعد مشيت للحمام وخرجت نتقهوى مع خوتي الولاد ضروري وصافي البنات. ومن بعد مشينا تغدينا مجموعين كيف ما كتشوفوا هنايا. شاركت معكم غير لحظات غير لقطات وصافي، ما بغيتش باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف بزاف بزاف. اخر نهار كيكون في المغرب اخر نهار في المغرب كيف ما كتشوفوا وصافي البنات. وهنايا راني في aéroport ديال فاس كيف ما كتشوفوا. هنا déjà راني دزت الديوانه وكل شيء، واخا صراحة وقع لي واحد، ماشي وقع لي، وقع لينا كاع داك واحد المشكل Ryanair كيف ما كتشوفوا. انا غادي نعاود لكم بال détail. اصلا انا جيت المطار معطلة الحمد لله، ثلث ساعة هما يشدوا داك، هما يشدوا ال bagage. انا كانت عندي الطيارة مع Air Arabia نهار الجمعة، المهم وعاود بدلناها نهار السبت على واحد سميتو، المهم بلا ما ندخل في les détails. ونهار السبت ما كايناش Air Arabia، كاينه Ryanair البنات، Ryanair كيقولوا لا. اش غادي نقول لكم شنو هاد Ryanair غادي، ما عرفت واش غير معايا واش سبحان الله فوق ما كنجي فيها كيوقع هاد الشيء، ولا يمكن Ryanair هكا دايرة هي، انا والله ما فهمت البنات. المهم هنايا لقيتوني كنضرب دوره بايليز، عرفتي باش ما تنعش، وكنوري لهاد اللعيبات هادو، وفي نفس الوقت كنشارك معكم حتى نتوما هاد اللعيبات هادو ديال كيبيعوا في aéroport لداخل. هنا حتى كتفوت الديوانات كتلقاوهم هكا، الا بغيتو تشريو شي حاجة كتعطيوهم la carte ديال ال billet ديالكم، باش هكا كيديروا لكم 1%، ما عرفت شحال كينقصوا في المية، المهم كينقصوا شي حاجة. المهم البنات المشكلة كبيرة هي Ryanair تعطنات، ومن بعد ما ركبنا في الطيارة وعرفتي شنو دارت، وحق الله الا عرفتي من بعد ما طلعنا في الطيارة وداك الشيء. المهم انا نعاود لكم دابا هاي ليز. المهم البنات هنا بدا الحمد لله راني وصلت لبوردو، وصلنا حتى ل 11، normalement خصني نوصل مع 9، وصلنا حتى ل 11، ساعتين د ال retard، 11:30 ولا ما عرفت شحال كانت الساعة. وهنايا دزنا الماكدو parce que فيا الجوع نيت. الفاليزه ديالي ان شاء الله غادي نشارك معكم شنو شريت. تبارك الله اما قديتش نهزها المشتريات غطرطق تبارك الله، عرفتي شنو واو ثقيلة. ويا البنات غير ضحكه قلت على ما ندخل الفاليزه نجي نهضر معكم شوية على Ryanair. البنات انا راه كان عندي ال vol نهار قبل وتانولا، وخديت في Ryanair، خديت في Ryanair. انا مولفه كنمشي في Ryanair، راه ماشي اول مرة. وبالمناسبة الناس اللي كيقطعوا، اللي غيقطعوا، اللي غيشوفوا هذا الفيديو غيقطعوا في Ryanair، راه معروفة، خصكم ديروا l'enregistrement نهار ولا يومين قبل ولا ما عرفتش شنو في الانترنت، هذه راه معروفة. شحال هذه حنا قرات لوسي من مالاكا، من مالاكا لبوردو خلصتي 60 اورو صافي. من داك الساعة حنا عارفين Ryanair بلا راه خصك t'enregistrer. المهم الناس اللي ما عارفينهاش الا مشيتو حتى المطار ودرتوها راه غادي تخلصوا واحد القدر ديال الفلوس، 50 حتى 60 اورو، انا كنظن 60 اورو. المهم الناس شنو وقع ليا، انا اصلا جيت معطلة ثلث ساعة، جيت زعما الوقت هو صافي غادي يسدو، ماشي معطلة ولكن غيسدو صافي، غيسدو ال bagage. دفعت لهم الباليزه ديالي، خديت البيي ديالي صافي، قلت صافي غير غادي ندخل شي سويعه المكانة بحال هكا ولا 40 دقيقة غادي نمشيو. البنات دارت ال retard ساعتين، والمطار كيطيح بالناس كيطيح، عرفتي باش واحد الطيارة كانت غادا لاسطنبول، طريق اسطنبول في الصباح ودارت ال retard حتى العشية، عاد خرجت حتى 5. راه وريت لكم بيلا سميتو كانوا دايرين embargo داكشي زعما كيغيطلعوا بالكم. المهم البنات. Ryanair انا فوق ما سبحان الله، فوق ما زعما نمشي معاها نقطع في Ryanair ديما القليلة كدير retard ساعتين 3 الساعات، هذه القليلة الا ما تعطلاتش عليها كنمشي ب Air Arabia. ودابا Ryanair حتى ولا قالت لك حتى هي ولا طلعات، شحال هذه كانت رخيصة دابا ولات بحال Air Arabia، عاد بعض المرات والله الا كتفوتها. المهم البنات بقيت كندور البنت كيف ما قلت لكم وداك الشيء باش ما نبغيش نعسها باش كتنعس في الطيارة. تعطلات ساعة قلنا صافي الحمد لله هي جات، ركبنا وداك الشيء وزادت بينا واحد المسافة ماشي طارت غير زادت، وسدوا البيبان ودارونا ال clim وخلاونا ما عرفت شنو كانوا كيديروا. ساعات ما كانوا حنا واقفين وحنا الطيارة ساده البيبان ودايره ال clim وداك الشيء وحنا جالسين ما طيرش دابا طير. المهم دات ساعتين ضروا ما وصلت انا لبوردو حتى ل 11 وشي حاجة، عاد خرجت من المطار. المهم هاد المعلومة اللي بغيت نقول لكم وصافي، زعما راه كدير retard اغلبية هي ديما معروفة، ماشي انا عمر ما جيت زعما نقول شي نهار جيت ولقيتها خرجت في الوقت، هذا من سبع المستحيلات. عاوتاني عكس Air Arabia كتخرج واخا كدير لك retard ربع ساعة ولا صافي كتخرج. وصافي البنات هادشي اللي كاين. شنو بغيت نقول لكم، نشارك معكم شنو خديت من المغرب. والله البنات ما غادي شي حاجة، عرفتي علاش شنو قاليا مور العيد الكبير راه جوج السيمانات حتى 3 السيمانات عاد الناس كيحلوا، والله الا عاد الناس كيحلوا. فالبريزه ديالي جات خاوية، والله الا جات خاوية. شنو خديت الايليز نهار قبل العيد خرجت خديت الجيلان، غنوريكم دابا. قولوا لي المغرب كامل لابس هادو في الدار، جبتهم من دارنا عرفت لهم عليهم. اشني خديت؟ خديت الجيلان، فين هي الجيلان؟ ايليز نشوف ليش ما جبتهمش. والله بحر هذه الايليز لقيتهم انا حتى انا اصلا مشيت يومين قبل وكان العيد، وخديت هذه الايليز الجيلان. هذه هي مشترياتي، والله ما خديت شي حاجة parce que سادين. انا كنت باغا ناخذ بزاف ديال الحاجات بزاف، ولكن اللي مشيت حيت كنخرج كيقولوا لك لا راه باقي ما كيسدوا حتى المور، باقي سادين حتى مور العيد 3 السيمانات هي القليلة، 2 السيمانات 3 السيمانات صافي يقدروا يحلوا صافي. وهادو جبتهم من الدار ديالنا عرفت لهم عليهم، وهادو حتى هما كنلبسهم عطاوهم لي حيت تما موجودين تبارك الله. وصافي خديت ماما عطاتني وحده لعكوستي، هادي هاد البيجامه تنعطيها لعكوستي كيعجبها تلبس هادشي. صافي البنات هادشي اللي جبت. وهادو فيها جبتهم من الدار ما شريتش. اللي عندها شي وحده كتقول لي ها كيفاش تفكريني، ها كيفاش تفكريني، انا كنقول لهم بسم الله ها راهم فاهمين. صافي البنات هادشي اللي جبت. الباليزات جات خاوية 10 كيلو، تحط ليها كاع ما نقطعش انا 10 كيلو، نطلعها معايا غير في الاخر. ولكن عاوتاني لا يعني ضروري ما تقطع عليها. واحد البنت مشات معايا مسكينه عرفتي والله الا رجعت الباليزه ديالها حتى صيفطوها لها في الكار، قلت لها كون خلصتي عليها قالت ما عنديش الفلوس. هادشي هي اللي كتعاود، وصيفطتها مع مالين دارهم اللي وصلوها. والله الا 10 كيلو قالك حسبوا لها ما عرفت شحال، عرفتي كيستغلوا الفرصة. وصافي هادشي اللي كاين البنات، ما جبت والو صراحة من المغرب. كيف ما كتشوفوا مور العيد راه كلشي كيكون ساهل. حتى لهنا غيكمل الفيديو ديالي، وغادي نقول لكم تهلاو في راسكم وستناو فيديو جديد، الروتين جديد. عاوتاني رجعت للدار، دابا عاوتاني غتعرفوا شنو غادي ندير، فين غادي نمشيو، فين غنسافر. هادشي اللي كاين البنات. يلا مع السلامة، ما تنساوش ديروا j'aime والاشتراك للقناة، ومرحبا بالبنات جداد اللي تزادوا عندي القناة، مرحبا والف مرحبا. وما نساوش حتى البنات القدام ومشتركين ومتتبعين بصفة عامة، حتى هما مرحبا بهم في قناتي. ومع السلامة.